عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير. واش ديما كنقول لكم لاف كتجيب لكم الجديد، ها الجديد الاخوان. من اليوم خدم ب les boîtes مزديين ديال double باش تخدم ب étanche في الداخل ديال ال salle de bain. يمكن لك هاد ال plaque هادي دير تاخذ فيها prise وساروت، جوج سوارت، جوج double، double و prise، يعني اي حاجة بغيتيها كتاخذها في هاد ال plaque ديال double اللي صراحة كاين ال finition الاخوان. صراحة لا ديما كنقول لكم كتخدم بالجوده. انا وبالنسبة لهاد ال étanche الاخوان راه IP 65، IP 65. شوفوا، بالنسبة للناس اللي كانوا كيفرقوا les boîtes، من اليوم ما بقيتش تفرقوا les boîtes. الله يجازيكم بخير. اي client بغيتي تخدم ليه les boîtes في الحمام double، حاول تخدم ليه les boîtes مزديين باش ياخذ ال mécanisme plexo بحال هذا الشكل هذا، يعني هو غيختار. وحتى انت بالنسبة للكابل اللي دوزتي، بغيتي تاخذ فيهم جوج ديال double، بغيتي تاخذ double prise، بغيتي تاخذ ساروت simple مع prise، يعني اي حاجه. شوفوا البيض تبارك الله، شوفوا البيض كي كيجي الاخوان. شوفوا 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 تبارك الله. شوفوا، صراحة كاين finition، والله حتى كاين finition. شوف ها joint d'étanchéité اللي كيتحط على الجليج. لا ما عندي ما نقول، خدمة نقيه. من اليوم ما باقيش تخدم les boîtes séparées، خدم les boîtes double باش ال client ياخذ les interrupteurs، l'interrupteur مع ال prise مزديين. يلا تحياتي.